صباح الخير عليكم. انا جبت لكم النهارده الفيديو دوت اللي انتشر بقاله يومين، ما تفهمش ايه سبب انتشاره وليه الناس عايزه تكرهه في مصر. اسمع الفيديو. نشر الناطق باسم الجيش الإسرائيلي أفيخاي أدرعي في حسابه في تويتر مقطع فيديو يظهر طائرة مروحية تساهم في إخماد الحرائق المشتعلة في إسرائيل. وقال أدرعي أن هذه طائرة مصرية، مقدما شكره لمصر على هذه المساعدة التي وصفها بأنها قادمة من صديق. وعلق الفيديو دوت بتاريخ 2019. زي ما انت شايف كده، مصر بعتت الطيارات عشان تساعد اطفاء الحرائق اللي في الغابات. لازم تفهم انت بتتفرج على ايه، وما تكونش اداة يستخدمها لاعلام الصهيون. حاجه تانية، بمناسبه مرور حملات الطيارات من قناه السويس، برضه عايز يكررك في مصر. اولا انت ما عندكش قواعد امريكيه عشان لما تيجي تتكلم ان انت بتعدي حملات طيارات او بتعدي اي حاجه من قناه السويس. قناه السويس دي قناه دوليه محكومه بمعاهدات وقوانين دوليه، مش حاجه اسمها ان انا امنع اعدي حاجه منها. في معاهدات وفي اتفاقيات وفي قوانين دوليه بتحكمها في الموضوع ده. الحاجه الثانيه بالنسبه لموضوع غزه، شوف مصر بتعمل ايه مع غزه مش من دلوقتي. اسمع. لقد روجت إسرائيل خلال العامين الماضيين لموضوع التهريب بالأنفاق، وأقول أن تهريب البضائع هو نتيجة للحصار، وأن الاتفاق الإسرائيلي الأمريكي لمراقبة تهريب السلاح لا يلزمنا في شيء. قادرون على تأمين حدودنا. لن نقبل بأي تواجد لمراقبين أجانب على الجانب المصري من الحدود، ونتمسك بأن تبتعد أي ترتيبات إسرائيلية دولية عن أرض مصر وسمائها ومياهها الإقليمية. ده الأول، واللي محدش يعرف دلوقتي انت ما تعرفش اللي بيحصل معاك. انا قلت قبل كده السياسات متغيرة، انت بتشوف حاجة والواقع حاجة تانية خالص. اسمع. الجيش المصري بشكل أو بآخر فتح منافذ لحركة حماس بدخول الأسلحة. هل هذا ما كنت تقصده؟ يا أستاذنا، طيب يعني خلينا الله عرفوه بالعقل. طيب يا أخي، كيف دخلت الأسلحة هاي لحماس؟ من وين دخلت؟ دخلت من البحر؟ لا، دخلت من مصر. ما في معزة بتدخل لقطاع غزة إلا مصر تعلم فيها. يعني هاي مسألة بس، لكن الناس للأسف ما بيفهموا. الناس بس شاطرين يسبوا ويشتموا وتشوف هذول الدباب الالكتروني، لانهم بدهم يحطموا معنويات مصر، بدهم يكرهوا العرب باي دور لمصر يتعلق بالقضايا القوميه الاساسيه. مصر الان تستعيد دورها، وتنجح مصر حيث يفشل غيرها، وان نجح غيرها فلا ينجح الا اذا عضته مصر، الا اذا عضدته مصر، الا اذا دعمته مصر. اما ان ينجح وحده، حتى الشام لا تنجح وحدها، لابد ان تاتي مصر، لابد أن تأتي مصر. اقرأوا التاريخ، لا تكذبوا على التاريخ، لا تكذبوا على الحقائق. هذه مصر، وقد عادت مصر بإذن الله تبارك وتعالى. الآن سنرى مصر أيها الإخوة تكتحل أعيننا، أعين الأمة كلها. إخواني، قال الأستاذ عبد الغفار الشريف حفظه الله وأبقاه وأمتع به، قال: وإذا استيقظت الأمة كلها لا مستقبل لنا بلا مصر. وإذا فهمانين هم عندهم تحليلات رهيبة، لأنه الجيش خاين والحكومة خاين وهذا خاين وهذا خاين، مثل ما كان مبارك خاين وعمر سليمان خاين. والحين صاروا يبكوا على أيام مبارك. طلع مبارك مش خاين، طلع مبارك طول حياته رفض أن يهدم الأنفاق، والأنفاق كانت بتورد السلاح ليل نهار، ومبارك ساكت. وتقول له اهدم، يقول لها ما اهدمش، الناس بده ياكلوا، حابين ياكلوا. وأنا أيامها والله قريت ما فهمتش، ما كنتش فاهم، كنت ألعن مبارك وأدعو عليه من هذا المنبر والله العظيم. وكلام هذا سيغضب الكثيرين جدا جدا، لا يعنيني. يعني كما قلت لكم دائما ضميري والحقيقة لا يعنيني شيء بفضل الله عز وجل. وطلع مبارك ناس ورئيس استخبارات إسرائيلي سابق قال هذا مبارك الحرباء اللعين يدعي أنه ملتزم بسلامنا وبكام ديفيد، ومن تحت لتحت يدعى المقاومة. شو الكلمات كيف؟ ما فهمتش ورفضت أنا أفهم، وهذه حقيقة. وسمعنا موسى أبو مرزوق، عارفين أبو مرزوق شو؟ هذا كان أول واحد قبل مشعل تبع حماس، صحيح؟ موسى أبو مرزوق بعد موت عمرو سليمان رحمة الله عليه، والله أنا ما ترحمت عليه. إيش رأيكم؟ قديش عندي تسامح وقديش عندي كان يعني محبة للبشر. سليمان هذا ما ترحمت عليه. ليه؟ كان عقلي منفوخا، منفوخ بدعايات وأفكار وقناعات صلدة مبني، مش منفوخ، مبني بأن سليمان عميل للصهاينة وضد المقاومة وضد فلسطين. بس كان المقاومة موجودة والسلاح بيصير. ايش اللي بيصير؟ مش فاهمين، ما كنتش اتساءل، مع اني انا انسان متسائل بس ما كنتش اتساءل من غبائي.
يجي ابو مرزوق يفجر قنبله في وجوهنا، يكتبها ايه في القدس العربي، عطوان، عبد الباري عطوان، يجي يقول شهاده يلبني على كلامه للتاريخ. سليمان اللواء سليمان رحمه الله عليه لم يكن خائنا، كان مصريا عربيا قوميا شريفا، وفي كل مناسبه كان يلتقي بنا على حده يقول لنا اريد المقاومه ان تستمر، سيروا على بركه الله. عشان هيك ما تلعبوش في السياسه يا اخوان، فكك من السياسه، فكك من التخوين، انتبهوا. على فكره من ضمن الاهداف قد تكون عرضيه لهذه الحرب، لهذه المجزره، صدقوني، اثاره المجتمعات العربيه من جديد، وبالذات مصر. بدهم يفجروا مصر من جديد. ما بدناش ندافع عن حدا وبدناش نخون حدا، خلينا نحاول نلملم. افهموا، خلينا نحاول قد ما نقدر نلملم، ما نقعش في هذه المستنقعات اللعينه، وضلينا نخون طول حياتنا ما استفدناش حاجه. فكونا من اللغه هذه عاد، وبعدين نندم. عدوك يريد اكبر قدر من التمزق باي ذريعه من الذرائع. السياسي عبد الله الاشعل انا سالته صح امام الناس، قلت له دكتورنا العزيز في مشروع كذا كذا، هل مبارك؟ قال لي ابدا، مبارك رفض هذا المشروع تماما. نخرج من هذه الارض اللعينه الى سيناء. سيناء ايه يا حبيبي؟ سيناء هذه كانت ايه؟ كانت منفى اليهود، كانت متاهه اليهود، مش إلنا احنا في فلسطين. كذب، هذا كلام فارغ كله، هذا كلام فارغ، ما في لعبه لتسكيننا في سيناء، كلام فارغ. انا قلت قبل كده ان السياسه